فلتر. هلا برجع على تركيا بقول عمول معروف. عمال بتروح على تركيا بتقول عمال معروف. عمول معروف. عمول معروف. طيب انا شو انك vulgaire؟ شو يعني vulgaire؟ يعني شعبي. سوقي. سوقي، انت vulgaire. كبس باشا vulgaire. ايه على الفل ابي. Bonjour. هلا كمان كم يوم بصير احكي لكم anglais، صح؟ مو anglais، anglais و français. لا انا باللغات ما عنديش ام ارحميني، كانوا يسموني ابو علي لغات انا وصغير، قشعريرة من كتر اللغات. عمال زيارة على عكار. انا امي من عكار، بحكي عكاري. عن جد لازم اتعلم اللهجة هاي. ايه شو بتخبرونا؟ انا ما عندي كتير شغلات خبركم اياها، لانه عم اعملكم surprise ات. كمان هي كلمة انجليزي، شهاد ولا شهاد. surprise ات. surprise ات. بس انتو خبروني، شو بتخبروني؟ لك حبيبي يا خشاب، في غنية جديدة ولو؟ معقول؟ طبعا في غنية جديدة هلا بس. والله صار في عندي داينك مشى يا بشبوش. ورجينا الشوارع هنيك، يلا هلا بورجيكم الشوارع. شو محضر لكم؟ حلو، سؤال جميل اليوم. هلا مو معقول اجي على لبنان وما اعملكم حفلة. عم بستناه يمر بس هون. مو معقول اجي على لبنان وما اعملكم حفلة تهز الارض. هي احنا متفقين عليها، صح؟ صح. اعطوني وقت. مو معقول كمان ما نزلكم track قريب. أنا صار لي فترة عم حضر لكم track ات بتخوف، قشعريرة من كتر العظمة. وبس مبدئيا يعني. يعني كم دولار؟ ايامك بشبوش. يا ريت تكون امك عم تتابع ال live، انت عم تسأل يعني كم دولار. بدنا نعيش بالدولار. حلو، امورك سالكة. 67 دولار. بشبوش. اي والله بدنا نولع. أيعقل ما نولع. يا جماعة في كتير حب هون، في كتير حب وحنان. حرفيا في كتير حب وحنان هون. وفي عندي كتير قصص لازم اعملها هون. باش اختصر بشرفك. يلا. ايه منطقي، نكتب تاريخ. Why not؟ صح باشا؟ تمام. تمام. Why not؟ حلو. اختصرت؟ خلص خلص، تكس انت تكس، ما بيسر. يعني 60 دولار. ها؟ بعد ما انت قديش؟ باشا بحياة امك بدي اعلمك رياضيات من اول وجديد. ثواني بس باشا، مخه شوي سميك بالحياة. قسما بالله ثواني، انا اعتقد قديش؟ اي. انا اعطيتك هلا قد. حزان حزان بدخن، بعدين هون ممنوع التدخين. قصدي ما بدي ادخن، ما حدا يدخن، ممنوع التدخين، حرام التدخين وعيب. عندي غنية عيدي كارما كاملة، هي وقفت عليك. هلا الناس الناس مفكرة انه خلصوا التراتيب اللي عندي، بس انا عندي تراتيب كتير، تراتيب يعني track. شو مفكر خشوب؟ انا كانوا يسموني ابو علي مالبورو انا وصغير، بس ما مدخن مالبورو. شو عم تدخن هلا؟ شو؟ على الترومبا بس اسلم عليك. بدك تسلم علي؟ أحلى زلمة. ان شاء الله بتوشني. قال لفلي ورجاني انه عم يشوف ال live. ايه ايه، حالك انسحب سلاح خلص. انا فكرت خلص طوصنا، طلع حب وحنان الزلمه. شفت هون قديش في حب؟ حلو لبنان. ايه نيرد ايدك. وين كنا؟ ما كسرت على الزلمه، ما عملت له شيء، فجأة لقيت لا انت كسرت عليه على فكرة. هو كسر علي مشان يجي يورجيك الصورة. هو كسر عليك. هن عنيفين بس بيحبونا يعني. هيك هيك معلم ماشي وعامل هيك الصورة. هلا هيك محضر لكم واحدة للزوزة. ما فيش حاجة بتكسرني غير انك بتكسرني، ما انت عارف بالنسبة لي انه قلبي دليل. تيرارارارا. في عنا حفلة تظهر معنا. ماشي ماشي مجود بعمرك، انا ماني راجع على غرفة. مجود ما غيره. لا بشرفكم التدخين مضر بالصحة. ما انك جاي على سوريا بلا يعقل. Sorry sir. لا للتسريب. Okay مقطع صغير ما بيأثر، مو بيناتنا. نرجع طبيعي. تمام thank you. شكرا Welcome sir. حبيبي، حياة امي انك slippers على الاخر. وحياة امي لمشيها. Slippers. Slippers يعني thank you بلبنان. بس لا عامل شو سعيد، عيب عليك، مبين كثير vulgar هلا. والله جيب منها، والله حلوة النيسان هذيك. انا واحدة هذه. يلا بكره دق له، دق له. ليش تحسني اجدب؟ سؤال جميل بصراحة. لانك غليظ، متعود على الفنانين السئلة اللي بيعاملوك على انك حشرة. اسف، قصدي لانه ما بعرف احساسك هيك يعني. بحترم الاراء انا بصراحة. يمكن جبت العيد. انا متعود على انك لا تجيب مو العيد. بالطريق ماشي ولقيت حوالي الاشارات كلها حمراء. من شو عملت عالسكت إذا جد الشيف الوادي إذا بقيت حجارة. جورة عندهم المطبات بالعكس لتحت. يا شباب شرفكم ما تنشروا على التيك توك، هي بتستفزني. عماية ما تنشروا على التيك توك. المعنى الحرفي لبرج الجوزاء منطق. يبارك بعمركم تقبشوني إلهي. أنا بحبكم والله، وأنا بحبكم. هاي سيارة حمود. Okay، حبيت اطلع عليكم طلة خفيفة لذيذة نظيفة حمادة بلبن، وإلكم.